أصدقائي مساء الخير. اليوم غادي نتكلموا على واحد المرض جلدي معروف اللي هو البرص. كيفاش كيجي البرص؟ شكون الناس اللي معرضين أكثر للإصابة بهذا المرض؟ أشنو الأعراض ديالو؟ أشنو المسببات ديالو؟ أشنو طرق الوقاية إلا كاينه شي وقاية؟ واش كاين شي علاج ولا ما كاينش؟ مرض البرص هو واحد المرض جلدي، اون ديبيغمونطاسيون ديال الجلد، كيمشي منه اللون بسبب تدمير خلايا ديال الميلانين او لي ميلانوسيت. هذا المرض هذا كيصيب واحد النسبه من لا بوبولاسيون مونديال من 1 حتى ل2%، وكيجي غالبا للناس اللي عندهم البشره داكنه او سمراء او حتى بشره متوسطيه. هذا المرض هذا كيجي غالبا للناس اللي عندهم اكثر من 10 سنوات واقل من 30 سنه. بطبيعه الحال كل قاعده عندها استثناء، ولكن الغالب الأعم أنه محصور بين 10 سنين حتى ل 30 عام. أشنو هي الأعراض ديال البرص؟ البرص هو مرض مقسم لثلاثة الأنواع. كاين الفيتيليغو سيغمونتير، هذا تيظهر في واحد الرجل ولا في واحد اليد اولا في الوجه. كيكون عبارة عن بقعة الحجم ديالها ما كيتعداش مليمترات، واحيانا يقدر يتعدى 1 سنتيمتر ولا 2. تقدر تكبر واحد شويه في واحد الفتره اللي كتراوح ما بين اسابيع الى اشهر، وتتوقف تماما عن التمدد وكتبقى محافظه على داك الحجم ديالها ما كتزيدش عليه. هذا النوع ديال البرص كيظهر غالبا بعد اصابه عصبيه، يعني انسان تهرس من يدو تقاسلو العصب، شي انسان تحرق تقاسلو العصب، شي مشكله جات العصب او لو نير. ولكن كتبقى هذه فرضيه من عده فرضيات غادي نتكلموا عليها من بعد. النوع الثاني ديال البرص هو لو فيتيليغو جينيراليزي. هذا الاعراض ديالو الاوليه كتكون على شكل بقع غير ملونه في الجلد، كتظهر بواحد الشكل اللي من البدايه ديالو كتبان اما في الساقين بجوج، اما في الذراعين، اما في البطن وفي الظهر، اما في الوجه. يعني ما كتكونش بقعه واحده، في البدايه كيبانوا عده بقع، اقل حاجه كيبانوا بقعتين او 3. ديك الساعه كنعرفوه انه برص جينيراليزي اللي غادي ياخذ واحد الوقت، ممكن يمتد من بضع سنوات الى بضعه عقود، يعني ربما ياخذ حتى ل 15 او 20 سنه وهو كينتشر في الجسم، بحيث يقدر يغطي واحد النسبه هامه من الجلد. كاين واحد النوع ثالث اللي هو الفيتيليغو يونيفرساليس. هذا واحد البرص نادر قل من هاد الجوج الاخرين، كيجي بواحد الصوره اللي هي فودغويونت، يقدر الانتشار ديالو في واحد الفتره وجيزه يكون عم في الجسم كامل، بما في ذلك الشعر والحواجب والاهداب وحتى لي ميكوز، يعني المناطق الداخليه في الفم اولا في الجهاز التناسلي كتكون مشموله بهذا البرص. ولكن كيف قلنا هذا راه مرض نادر اقل من هذوك جوج الانواع الاخرين. غالبا الفتره ديال الانتشار ديالو كتكون اسرع من هذاك اللي جينيراليزي، والفرق بيناتهم هو ان هذا كيف كنقولوا بالدارجه كيحج الجسم كامل، والاخر يقدر يغطي 50 60 70 حتى 80% من لا توتاليتي ديال لو كور. اشنو هي الاسباب اللي كتؤدي للبرص؟ كاين بزاف ديال النظريات، وواحد النظريه كتقول انه مرض وراثي، وكيعتمدوا في هذا الطرح ديالهم على انه غالبا الانسان اللي عنده البرص الا فتشنا في الاسره ديالو سواء من جهه الام او من جهه الاب او من جهه الاخوان او الاخوات غادي نلقاو واحد فيهم عنده البرص. كاينه فرقه ثالثه كتقول ان هذا المرض مناعي، وباش يدعموا الطرح ديالهم كيرتكزوا على التحليلات والاختبارات اللي دارت للمرضى واللي اثبتت وجود بعض لي زونتيكور من نوع غريب كتشبه لي زونتيكور اللي كتكون في الامراض المناعيه. وزادوا اكدوا ان الناس اللي كيجيهم البرص في الغالب ماشي دائما كيكون عندهم واحد المرض مناعي، خاصه المرض المناعي ديال الغده الدرقيه، المرض المناعي ديال السكري من النوع الاول،
أو المرض المناعي ديال الذئبة الحمراء لوبوس. ربما أمراض مناعية أخرى حتى هي تقدر تمهد الطريق لهذا مرض البرص، ولكن كيرجعوا دوك صحاب النظرية ديال الوراثة كيقول لك أنه باش يجيك البرص خاص يكون عندك ان تيغان فاميليال وراثي، ان تيغان جينيتيك وان تيغان اوتو ايمون، يعني المناعه ديالك كتكون عيانه. المرض ديال البرص كنشبهه بالانسان الانتهازي، كيخليك حتى تكون في اضعف حالاتك النفسيه والجسديه باش كيدخل من الباب اللوراني وكيهاجمك في الظلام. البرص باش يديكلارا خاص يكون عندك كيف قلنا استعداد وراثي وجيني ومناعي، ولكن راه ما كيديكلاراش ديما. كاين اللي عندهم هاد لو جين والمرض كيبقى في حالة كمون. علاش كيديكلارا هاد المرض هذا؟ انسان اللي كيف قلنا عنده استعداد كيتسنى هاد المرض حتى يكون هاد الشخص في حالة نفسية سيئة من بعد صدمة عصبية، من بعد حادثة، من بعد شوك، ان غران ستريس، وهاد المرض كيستغل الفرصه ديال هاد الفجوه هادي وكيدخل فيها وكيعلن عن نفسه وعن وجوده. واش مرض البرص مرض معدي؟ البرص مرض غير معدي باي طريقه من الطرق. المريض بالبرص ما كيعاديش لا عن طريق الدم، يعني يمكن ليه يعطي الدم، ما كيعاديش عن طريق اللعاب، ما كيعاديش عن طريق الاحتكاك، ما كيعاديش عن طريق العلاقه الجنسيه. الام اللي عندها البرص ماشي حتميا عليها انها غادي تولد واحد الولد ممكن يجيه البرص او لا يتزاد بالبرص. مرض البرص مرض غير مؤلم، ربما في البدايه ديالو هذيك البقع فاش كتبدا تبان كدير واحد النوع ديال الحكه، واحد النوع ديال الحريق خفيف، ولكن هو مؤلم اكثر نفسيا للناس اللي كيجيهم هذا المرض. كيحطم الثقه ديالهم في النفس، كيهرس ليماج دو سوا. فما نزيدوهمش بالتنمر ونحاولوا نتعاملوا معهم بطريقه عاديه، لان المرض ديالهم مرض مناعي كيخصهم غير هما، ما كيدوزوهش للمحيط ديالهم باي شكل من الاشكال. شنو هي الاحتياطات اللي خاص ياخذها المريض بالبرص؟ هذا المرض هذا كيف قلنا راه كيدمر لي ميلانوسيت، كيدمر الخلايا ديال الميلانين، وهذا الميلانين هو الماده اللي كتحمينا فاش كنتعرضوا للشمس، هو الماده اللي كتخلينا نتبرونزاو. فاش كتمشي هذه الماده الصبغيه ما كيبقاش عندنا واحد الدرع واقي من الشمس. لذلك الانسان المصاب بالبرص خاصو يدير الواقي الشمسي ويغطي الجسم ديالو بالحويجات باش ما يبانش هذاك الشيء ويتعرض للشمس، ويدير الشابو ويدير النظارات الشمسيه، وكنأكد على الواقي الشمسي لانه معرض اكثر لسرطان الجلد. واش كاين شي علاج لهذا البرص هذا؟ للاسف الشديد تمنيت نقول لكم انه نعم كاين علاج، ولكن لحد الساعه الراهنه وهاد الوقيته اللي كندوي فيها انا معكم مازال الاطباء والعلماء ما لقاو ليه حتى شي حل، لا باش يحدوا من الانتشار ديالو ولا باش يعالجوه. ما كاين حتى لقاح، ما كاين حتى حبه ياخذها الانسان. بعض اطباء الجلد كيقترحوا دي سيونس ديال لا فوتوثيرابي، اولا كيقول لك غناخذ دي سيلول باقيين مزيانين ديال لي ميلانوسيت وغادي نزرعهم لك في بلاصه اخرى، اولا غادي ندير لك واحد الحقن، ولا غادي نعطيك واحد الحبوب غتعود لك لا بيغمونطاسيون ديال الجلد، ولا غادي ندير لك دي سيونس ديال شي علاج من نوع اخر. انا اللي نبغي نقول لكم ان هاد لي سيونس ديال لا فوتوثيرابي خاصك من 3 حتى 4 لي سيونس في الاسبوع، وخاصك في المجمل واحد 300 حصه باش يلاه تقدر تقول لقيتي واحد النتيجه اللي ان بتي بو كونكليونت. وحتى هذا النوع ديال العلاج راه الطبيب ديال الجلد ما كيقترحوش على كل شي الناس، كيقترحوا غير على الانسان اللي وصل فيه البرص لواحد 80% من المحيط ديال الجسم ديالو كله. هو ممنوع على الحوامل وممنوع على الاطفال، وكيف قلت لكم النتيجه ديالو راه ماشي مرضيه بداك الشكل اللي ممكن نعتمدوا عليها كعلاج، والمبلغ ديالهم راه باهظ. دونك للاسف الشديد هذا البرص هذا ما عنده حتى شي حل في الوقت الراهن. الطب راه مازال كيتقدم ولي غوشيرش راه مازال خدامين باش يلقاو ليه شي حل. ناملوا في المستقبل يلقاو شي دواء ولا شي لقاح ولا شي حاجه اللي غادي تجنب الناس هاد المشكله
كاين بعض المعلومات المغلوطه اللي نبغي بهذه المناسبه هذه انني نتكلم عليها ونصححها في اذهان الناس، وهي انه مثلا في بلادنا تيقول لك الا كليتي بعض انواع الماكولات وخلطتيهم غادي يجيك البرص. مثلا ما تاكلش الحوت مع البيض، ما تاكلش الدجاج مع اللبن، ما تاكلش اللحم مع الحوت، ما تخلطش البيض مع الدجاج. هادشي كله لا اساس له من الصحه وما كيرتكز على حتى شي اساس علمي او طبي، فقط هذه معتقدات توارثناها على ابائنا وعلى اجدادنا، وباقيه للاسف الشديد عندها واحد الوزن في المجتمع ديالنا وفي الثقافه ديالنا. كاين عاوتاني واحد الفكره اخرى كتقول لك ان الا شي انسان جا هذا المرض هذا خاص نديوه عند شي فقيه ولا عند شي سيده عندها البركه، غادي تقرا عليه وغادي تحد ليه هذاك البرص وما غاديش يبقى ينتشر. للاسف الشديد هذه الفكره ما عندها حتى شي مصداقيه، ما عندها حتى شي اساس من الصحه، لان هذاك السيد اللي عنده البركه كيلعب على الاحتمالات اللي كلنا قريناهم في الرياضيات. يقول لك اما واما، اما هذا سيغمونتير ما غاديش ينتشر، اما جينيراليزي او يونيفرساليس وغادي ينتشر، وديك الساعه هو راه كيلعب بالحظ، كيقمر كيف كنقولوا، او انه عنده واحد الخبره، عنده واحد العين ثاقبه. من كثرة ما شاف الحالات ديال البرص يكفي انه يشوف الانسان اللي وقف قدامه، السن ديالو، النوع ديال البقعه، وكيقدر يحدد واش هذاك برص جينيراليزي ولا برص سيغمونتير. وديك الساعه كيقول الاسره رانا نقدر نحدو، وكيتحد والناس كيصحابوا انه هو اللي دار شي معجزه. في الواقع البرص راه كيف قلت لكم جوج الانواع، واحد النوع كينتشر وواحد النوع كيدير واحد البقعه وكيبقى ثابت في بلاصتو، ما كتزاد ما كتنقص. كانت هذه هي الحلقه ديالنا ديال اليوم، نتمنى تكون زادتكم واحد المعلومه وعطاتكم واحد الافاده، ونتلاقاو في الحلقه القادمه باذن الله.